السلام عليكم متابعي قناة المستكشف. في الهواء شاهدنا كلا من الطيور والطائرات وهي تطير، لكننا لم نشاهد اصطدام بعضها ببعض. في هذا الفيديو سنرى اصطدام بعض من الطيور ببعض الطائرات، وكيف سيكون الحادث بعد ذلك. كل هذا وأكثر في هذا الفيديو، لكن قبل كل شيء لا تنسوا الإعجاب به والاشتراك بالقناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. شكرا لكم.